بسم الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد مع العروض ديال بيم ديال نهار 26 الى حدود اليوم. في هذا الفيديو غادي تشوفوا بعض المنتوجات اللي كاينين في بيم والاثمنه ديالها. ما نطولش عليكم، نبداو اول منتوج. كاين معنا هذا الوعاء البلاستيكي اللي كيدير 10 دراهم، تقدروا ديروا فيه المواعن بحال المعالق، الفرشيطات، المواس كيكون ديال الكوزينه. كاين ايضا هذا الوعاء ديال البلاستيك كيدير 10 دراهم. هاد المنتوجات راه مازالين كاينين حاليا في بيم. كاين ايضا هاد الطاجين هذا، الشكل ديالو زوين، الثمن ديالو كيدير 15 درهم، كيجي كيتحط فيه الماكله. كاينه هاد المقله هادي كدير 90 درهم، 1800 ريال، الشكل ديالها زوين، طيبوا فيها الباي، طيبوا فيها اي حاجه. كاين هاد المقراج 90 درهم، تعمروا فيه الماء. كاينين هاد العروض راه مازال كاينين في بيم. كاين ايضا هاد ال sac هذا ديال المكياج كيدير 30 درهم. كاين هاد الوعاء ديال الماكلة تهزو فيه الماكلة كيدير 90 درهم. كاين هاد القرعة ديال الشموع فيها شمعة الوسط، décoration ديالها زوين، كدير 17 درهم. كاين هاد مكبر الصوت كيخدم بالنظام ديال البلوتوث كيدير 150 درهم، 3000 ريال، الشكل ديالو زوين. كاين هاد آلة الحلاقة كدير 150 درهم. كاين هاد الوعاء ديال الفخار كيدار فيه الحلوى. كاين هاد المرآة كدير 90 درهم مع هذيك الطابله كديروا فيها les accessoires كما باينة موضحة عندكم في فيديو. كاين هاد الوعاء هذا ديال البلاستيك كيدار فيه شلاضه كيدير 18 درهم. كاين هاد القرعة ديال البلاستيك كدير 13 درهم ديال الماء. كاين هاد الغطاء كيدار فيه الاكل كيدير 12 درهم. اي حاجة ممكن ديرها في هاد الغطاء هذا على حساب اختيار ديالكم. كيجي معاه اللون الاخر الاخضر حتى هو نفس الثمن 12 درهم. كاينين بالاحجام، كل حاجة وثمنها، غير انا لقيت غير هاد جوج احجام هادو. كاين ايضا هذا ديال حافظ ديال الاغذية كيدير 35 درهم، حتى هو فيه الاحجام، كيكون ديال التبريد. كاين هادي دوك les serviettes كيمسحوا بهم طوابل كيديروا 9 دراهم. كاين هاد الكرسي قابل للطي كيتجمع وكيتطلق، انا فتحته الشكل ديالو قدامكم، كيدير 120 درهم، 2400 ريال. الصراحة الشكل ديالو زوين. كاين ايضا هاد القرعة كيدار فيها الصابون، الشكل ديالها زوين، كتكون في الحمام. كاين هاد الوعاء هذا حتى هو فيه كيدار فيه الشلاضه او ديروا فيه الماء او اي حاجة على حساب الاختيار ديالكم، كدير 10 دراهم. كاينه هاد الطباسيل ما عرفتش الاسم ديالو، كيدير 30 درهم، حتى هو فيه الاحجام الصغير الكبير ال moyen الكبير. كاين هاد القرعة ديال البلاستيك كدير 20 درهم. كاينه هاد الحكاكه كدير 10 دراهم، الشكل ديالها زوين مع داك الغطا ديالها. كاينه هاد الزربيه كدير 110 دراهم. بالنسبة ل 110 دراهم فيها جوج ديال les pièces، والعبارات كما كتشوفوهم 70 على 40، 180 على 50. كاين هاد السطل اللي معاه اللوازم ديال التنظيف، معاه عصيات ومعاه جفاف، كيدير 60 درهم. كاين هاد الوعاء هذا على حساب الاستعمالات كيدير 30 درهم، حسب كل واحد كيفاش باغي يستعمل. كاين هاد le moule ديال الحلوى، قالب ديال الحلوى كيعطينا الحلوى بهذا الشكل، كيدير 80 درهم. بصراحة الشكل ديالو زوين، يستاهل داك الثمن. كاينه هاد المقله ايضا ديال البغرير او ديال المسمن كدير 100 درهم. كاين هاد ال peignoir فيهم جوج الالوان كما كتشوفوا، كاين اللون الازرق واللون هاد اللون هذا الوردي كيدير 120 درهم. كاينه هاد البواطه اللي فيها الطورنوفيسات. مع les pièces ديالها، كدير 70 درهم. كاين هاد الكيسان، ال service ديال الكيسان فيه ستة الكؤوس بهاد الاشكال، كيدير 50 درهم. كاين هاد الوعاء ديال البلاستيك كيدير 7 دراهم على حساب الاحجام، فيه الصغير والكبير وال moyen والكبير. كاين هاد المصباح كيشعل بالضوء، كيدير 30 درهم، 600 ريال. فيه الالوان، فيه داك اللون واللون الاخر الاخضر كما كتشوفوا في الفيديو. كاين هاد الابريق ديال القهوة كيدير 80 درهم، ما كيوسخش، يعني inox، حاجة زوينة. كاينه هاد الكوكوت كدير 420 درهم inox. كما كتشوفوا وصلنا لنهاية الفيديو. الى عجبكم الفيديو كنتمنى انكم ديروا لينا like والاشتراك في القناة ان شاء الله، باش نعاود نصور لكم ان شاء الله فيديوهات اخرين في مراكز، في محلات اخرين، كازيون او سوبيكو او اي محل ان شاء الله. نحاول نقربكم من الاثمنه. كنتمنى يعجبكم الفيديو. بسلامه.